Donc, باش نشرحوا علاش le bilan comptable est insuffisant pour répondre aux questions des prêteurs, ناخذوا un exemple. Exemple d'un bilan comptable qui est très simplifié, d'accord? C'est un actif, montant, passif, montant. هنا l'actif شنو فيه l'actif immobilisé, actif circulant, trésorerie actif, financement permanent, passif circulant, trésorerie passif, بالنسبة للpassif. هنا شنو هما les classes? Donc financement permanent c'est la classe 1, ناخذ couleurs différentes. C'est la classe 1. L'actif immobilisé, c'est la classe 2. Actif circulant, c'est la classe 3. Passif circulant, c'est la classe 4. Trésorerie actif, c'est la rubrique 51. On a trésorerie passif, c'est la rubrique 55. D'accord? هنا هاد لي مونطون هادو اللي بالكحل c'est-à-dire لو توتال ديال لاكتيف ايموبيليزي 50000 درهم، لاكتيف سيركولون 30000 درهم، تريزوري اكتيف 30000 درهم، فينونسمون بيرمانون توتال ديالو 100000 درهم، باسيف سيركولون 10000، تريزوري باسيف ما عندنا فيه حتى شي حاجه. داكوغ؟ هنا لاكتيف سيركولون فيه واحد تيتر دو اي فالور دو بلاسمون اللي الفالور ديالهم 20000 درهم، والفينونسمون بيرمانون ما بغيتش نطول كلشي، ناخذ هذاك الشيء اللي بغينا نخدموا به في ليكزامبل. وبالنسبه للفينونسمون بيرمانون عندنا لومبران اوبري دي ايتابليسمون دو كريدي اللي الفالور ديالهم هما 50000 درهم. بيان سور توتال اي ايغاليتير، نفس التوتال ديال لاكتيف هو نفس التوتال ديال باسيف. داكوغ؟ هذا بالنسبه للبيلون كونطابل. جاونا واحد لي زانفورماسيون اللي غيبدلوا لينا شويه هادشي اللي كاين في البيلون كونطابل. بروميير انفورماسيون قلنا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون سون فاسيلمون cessible. نسطر على هاد facilement cessible. شنو معنى ديال لي تي في بي سون فاسيلمون cessible؟ لي تي في بي هما لي زاكسيون اللي كتاخذهم لونتربريز باش تعاود فيهم البيع، باش تربح منهم. داكوغ؟ مثلا كتكون خداتهم 100 درهم باغ اكسيون، من بعد لو كور دو شونج كيطلع مثلا كيوصل 150، دونك كل اكسيون غتربح فيها 50 درهم ملي غتبيعو. هنا جاتنا واحد لانفورماسيون سي كو هاد لي تي في بي اللي عندنا هنا في لاكتيف سيركولون فاسيلمون سيسيبل، يعني ساهل غادي نتباعو في لو مارشي بورسي، ساهل غادي يتباعو وغيدوزو ليا من دي زاكسيون، غيدوزو ليا دي ليكيديتي دو لارجون، واحد لارجون اللي غنحطها سوا في لا بنك سوا في لا كيس. داكوغ؟ دونك ما بقاش غتبقى في لاكتيف سيركولون. فين ولات غتولي في لا تريزوريري اكتيف دونك elle est facilement cessible. هنا اللي غنديرو في لا رومارك نقولو puisque les TVP sont facilement cessibles donc غادي نقص هاد 20000 درهم من بلاصه اللي هي لاكتيف سيركولون، وفين غندوزها قلنا غندوزوها لا تريزوريري اكتيف. دونك غتولي عندي 20000 درهم، غندير دي زابريفياسيون في لا تريزوريري اكتيف. هذا هو الاستنتاج اللي استنتجناه من اول انفورماسيون. دوزيام انفورماسيون قالوا لنا 10% des emprunts اللي هما هادو 10% des emprunts doivent être remboursés dans 4 mois. شوفوا لا دوري كيفاش ولات. الا رجعنا للفينونسمون بيرمانون، هاد لي ديت اللي تيكونوا في الفينونسمون بيرمانون هما اي ديت qui doit être remboursée pour une période supérieure à 1 an. معنى مثلا انا مسلف واحد لا سوم دارجون وغنرد فلوس ديالها على واحد المده اللي اكثر من عام، مثلا 18 شهر، 20 شهر، عامين، 3 سنين. داكوغ؟ هادو هما لي زومبران اللي تيكونوا هنايا. ولكن هنا جاتنا اون اوتر انفورماسيون سي كو هاد لي زومبران دوف اتر رومبورسي دون ان ديلي دو 4 موا. دونك من هنا 4 موا خصني نخلص 10% من هاد لي زومبران. دونك لي زومبران اللي كيكونوا قل من عام تيدوزو عندنا هنا الباسيف سيركولون سوا تريزوري باسيف الا كانت اون دوري تري كورت، يعني خصنا نخلصهم من 3 ايام او 4 ايام او 10 ايام. داكوغ؟ دونك استنتاج شنو غنستنتج من الدوزيام انفورماسيون؟ ناخذ كالكولاتريس قال لك غير 10% ماشي المونطون كامل، غير 10% من هاد 50000 درهم. دونك غندير 50000 فوا 10 سور 100 اللي غتعطينا 5000. دونك خاصني نقص 5000 درهم منين؟ من الفينونسمون بيرمانون. داكوغ؟ وخاصني نزيد هاد 5000 درهم في الباسيف سيركولون.
شوفوا هنا انطلاقا من هاد لي زانفورماسيون اللي جاونا شنو تبدل. هاد 20000 درهم ولات خصها تكون في لا تريزوريري اكتيف، واحد 5000 درهم خصها تولي هنا في الباسيف سيركولون او ليو من الفينانسمون بيرمانون. هاد لي شونجمون هادو ما تيبانوش عندنا في لو بيلون كونطابل، كيبانو عندنا في ان بيلون فينانسي. تنقولش لكم هذه هي لا بريزونطاسيون ديال البيلون فينانسي، هذا غير ان اكزامبل باش تفهموا منه لو بوركوا. علاش انا ما بغيتكمش دوزو بيتمون تقادوا في البيلون فينانسي، نفهموا علاش بعدا كنحتاجوا لو بيلون فينانسي. حسبوا معايا هنا. دونك ملي غندوزو البيلون فينانسي شحال غيكون توتال ديال لاكتيف ايموبيليزي؟ هنا ما تبدلت حتى شي حاجه، غتبقى 50000 درهم. داكوغ. بالنسبه للاكتيف سيركولون متفقين بلي ما بقاش فيه هاد 20000 درهم. دونك شنو غنديرو؟ شحال غتبقى فيه؟ غتبقى فيه غير 10000 درهم. وهاد لا تريزوري اكتيف اللي كان ديجا فيها 30000 درهم مع هاد لانفورماسيون قلنا غتزاد فيها ديك 20000 درهم، غيولي التوتال اللي فيها هو 50000 درهم. داكوغ. باردون. بالنسبه للفينانسمون بيرمانون متفقين باللي خص نحيد من الفينانسمون بيرمانون واحد لا فالور ديال 5000 درهم. دونك غناخد 100000 موان 5000 درهم غتبقى فيه 95000 درهم، 95000 درهم. باسيف سيركولون قلنا غتزاد فيه ديك 5000 درهم. دونك 10000 درهم بلس 5000 درهم سي 15000 درهم. وبالنسبه للتريزوري باسيف سي توجور نول. ولا جيتو تلاحظوا معايا راه يبقى عندنا لو ميم توتال طونكو هاد لي شونجمون كانوا غير يعني غير في الاكتيف وغير في الباسيف، ماشي شي حاجه كانت في الاكتيف ودوزنا الباسيف. دونك كتبقى عندنا 110000 درهم 110000 درهم. Donc, quels sont les rôles du bilan financier? Il جينا نلاحظوا les rôles du bilan financier sont au nombre de 5. Premier rôle, c'est présenter le patrimoine réel de l'entreprise. À travers le bilan financier, كنعرف le patrimoine الحقيقي ديال l'entreprise، يعني كنعرف داكشي اللي في الملكيه ديالها en réalité, les valeurs réelles ديالهم. Deuxièmement, déterminer l'équilibre financier. Donc, si vous voulez un équilibre ماشي comptable, si vous voulez عارف l'équilibre financier. Troisièmement, évaluer la liquidité du bilan. Je vous avec la question est-ce que l'entreprise est liquide? Estimer la solvabilité de l'entreprise. Le cours vraiment. On doit faire des applications, on doit faire les ratios, on doit faire des commentaires. Et cinquièmement, permettre une prise de décision. Donc, tel que le bilan financier, فاش غنقادو فاش غنديروا لي راسيو ونديروا لي كومونتير ديال لي راسيو، ديك الساعه اي بريتور تيكون قادر انه ياخذ اون ديسيزيون. soit il va donner un crédit لهاد l'entreprise sinon ما نعطيهاش ان كريدي. ندوزو لا بارتي بروشين ونتمنى ان شاء الله باللي تكونوا او موان عرفتوا لو بوركوا ديال البيلون فينانسي وعلاش تنحتاجوا لو بيلون فينانسي. ما تنساوش ديروا ابوني ما تخسروا عليها والو. داكوغ. واكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش اي فيديو كنلوحها هنا تبان لكم. ميرسي.